السلام عليكم البنات. اليوم بغيت ندير معكم واحد الخبيزات صغار بالنسبة اللي ما كياكلوهمش الدراري الخضره. يعني هاد الطريقة تطلع زويونه، يعني ما كيعرفوش كاع واش كاين لداخل الخضرة وكياكلوها مزيان. هانتوما كما كتشوفوا هنايا طحنت، دوزت في الحكاكه جوج خيزوات، الفلفله قطعتها طريفات صغار، الفلفله الحمراء، هنايا بطاطا محكوكه كما كتشوفوا، وهنا بصلايه شلطتها، وحكيت جوج فروعه ديال الثومه كما كتشوفوا، هنايا نص معلقه ديال الملحة، وهنايا نص معلقه ديال الزعتر حكيته، وهنا نص معلقه ديال اليازير حتى هو مطحون، وهذه نص معلقه ديال البزار. يعني هادشي اللي درت في هاد الخبيزات هادو، يعني غادي نزيد لهم غير واحد المعلقة ديال الزيت الزيتون ومعلقة ديال الزيت المائدة باش كنطيبو. غادي نشحروهم مزيان في المقله حتى طيب هاد الخضرة كاملة الخلطة. ونسيت ما قلت لكمش واحد شوية ديال الشحمه، يمكن لكم نتوما تعوضوها بالصدر ديال الدجاج ولا بالحوت ولا كيبقى لكم الاختيار. يعني انا درت شي شوية ديال الشحمه غير باش هيك طيب هادشي يجي معلك. يعني هادو هما هذا. الا بغيتي تزيدي فيها انت شي خضرة اخرى، يعني بحال ال courgette تحكيه، ولا كوني متيقنه فاش كطيب مزيان كتعطي واحد المذاق زويون. يعني ما الدراري الصغار كياكلوها بلا ما يعرفوا شنو كاين. يعني العجينة ديالها هنايا درت طحين كما كتشوفوا رطب، ومعلقة ديال الخميره ديال الدار، ومعلقة ديال السكر سنيده، ونص معلقه ديال الملحة، ومعلقة كبيرة ديال الزبدة. يعني والماء دافي هادشي باش غادي نعجن هاد العجينة هادي. غادي نعجنها ونخليها واحد شي شوية ديال تخمر، ونطيب هاد الخضيره هادي طيبها مزيان. يعني من بعد ونوريكم كيفاش كتجي هذا، ونعمرها نوريكم الشكل ديالها. يعني كما كتشوفوا من بعد ما طيبت هاد الخضيره، يعني نتوما كما تشوفوا تعلكات دابت ما بقاتش كتبان كاع. العجينة عجنتها وقطعتها كريسات، قرصتها وخليتها حتى خمرت تقريبا. دابا غادي نعمرها، ندهن يدي بالزيت هاد البليصه هادي. يعني كما كتشوفوا هكا، يعني ساهله القضية، ماشي شي حاجة صعيبة. بسم الله. من بعد ما بردات الخضرة ديالنا غادي نجمعها بحال هكا. يعني هذا هو الشكل ديال بحال هكا كيجيو. المهم بغيتي ديرهم مربعين، بغيتو ديرهم دايرين، كيبقى لكم الاختيار. كما قلت لكم كيجيو زوينين في المذاق. من بعد هاد الخضيره هكذا كما كطيب مزيان ما تتبداش كاع فاش تكوني كتاكليها، يعني كتحسي غير بالمذاق، ما تي خصها غير تقتلي عليها البوطه وطيب بالمهل. انا غنمشي على هكا تنكمل. الطويات هادو كنردهم لتحت. في اللاطه. نمشي على هذا الشكل هذا حتى نكمل هادشي اللي عندي. من بعد ما ساليت الخبيزات اللي عندي، انا غندهنهم شي شوية ديال البيض. كما كتشوفوا دهنتهم بالبيض، دابا نزوق عليهم واحد شي شوية، يعني غير كيبقى زوق غير اختياري وصافي. واحد شي شوية ديال الزيتون، ديال الطريفات ديال الزيتون. كنتمنى تعجبكم الطريقة، وبالصحه والراحة.